لولا النور قلت له كان كنا زمان رماتنا حواريين، أو كان الحواريين رماتنا. هم هذول اليو ان، يونايتد نور، مش يونايتد نيشن. يولد مع الشتاء أشياء كثيرة: العشق بين أبناء الجيران، والمزاريب، والرسم على بخار النوافذ، وبراعم الورد، والإشماغات المتدلية على الأكتاف. وتكتشف مع أول هبة ريح مشبعة بالمطر أشياء كثيرة أيضاً: شباك الباص المكسور، وشعر ابنة الجيران الجميل الذي أفصحت عنه للمرة الأولى أمام الريح، واتجاه الدخان الخارج من أفران الطابون قبيل المغرب. هناك لغة بين المطر وبين الشتاء، لغة بين المطر والأشياء لا يفهمها إلا العشاق والمجانين. هناك لغة بين ألواح الزينكو وبين الشتاء، بين حمامة برية وبين الريح، بين سنون أضاع بيته في كثافة المطر وبرودة الجو، وبين أمومته، بين شجرة رمان عارية وبين نافذة تخبئ في داخلها دفء المكان. الشتاء فصلي المفضل، وصعبة الكاز معشوقتي الأولى. وقد نذرت فيما لو رزقني الله بنتا في المستقبل أنني سأسميها فوجيكا، تيمنا بماركة فوجيكا. في مجمع إربد كنت أقضي وقتا طويلا قبل أن أتخذ قرار العودة إلى البيت. أتجول بين باعة الفول والبليلة وبين باعة الكباب. كنت أتبخر على الطريقة الخليجية بدخان الكباب، وأفتح جاكيتي على اتساعه لأكسب من هذا الدخان الشهي ما استطعت، ثم أصعد إلى آخر باص يغادر المجمع، أنا وبعض الطلاب المتأخرين وبعض النساء الحوامل العائدات من مراجعة دورية. ينعطف الباص يمينا إلى حوارة، وفي بنهاية البلدة باتجاه الرمثة هناك خرابيش مضاءة بنور الحطب وقناديل الزيت وسيارات قديمة تصطف باب الخرابيش، وبعض الختيارية يقتربون من خيامهم ومعهم أباريق الوضوء. إنهم إخواننا النور، أكثر الشعوب مسالمة وحبا للحياة. وماذا نريد نحن من الحياة سوى خربوش وأبريق وضوء وسراج خافت؟ أجمع الأجرة من الركاب بصفتي كنترول أو نائب كنترول في هذه النقلة فقط. أنزل قرب دكان أبو إبراهيم حيث يجلس خلف الدف هو وبعض الختيارية، وطأطئ رأسي من حبل اللمبة الطويل وضوءها الحارق كشمس حزيران. أشتم تلك البضائع القادمة من سوريا بشهية. ينظف مجحاف الهريسة على حافة الصدر ويقتص لي من ذلك الجسد الدائري الأحمر. أسأله إذا كان لديه عقال الشايب. طبعا تعرفوها، هاي كاتبها أنا توضيح لهي العمان، يعني أنه حلوة سوريا بس هو فيش داعي. بشرط أن تكون قد وصلت اليوم. آخذ أشيائي وأعود إلى غرفة أمي، أقبل يدها الدافئة ومسبحتها التي تقطر قداسة، وأنشف جسدي المبلل على الصوفة لتتبخر كل حبات المطر المتغلغلة في ملابسي وقطرات العشق ووجوه الناس الذين رأيتهم وصورة الخربوش.